لم أستطع أن أنام. خايف؟ قلق منذ أن رأيت الدم على الحائط. لا أدري ما الذي أصابني. دم من هذا؟ ما يدريني، ولست أفكر فيه. ثم إن كانت تخيفك بقعة دم على الجدار، فكيف ستقدم على ما نحن مقدمان عليه؟ أحاول أن لا أفكر. بل فكر، عليك أن تفكر. فكر بالجنة وأنها في نهاية هذا الطريق. الله أكبر! وضعوا أرضاً! لا تخافوا، لن تنفجر. وداد، ألن تنامي؟ تعودت على السهر. غالبا نسهر كثيرا في التلفزيون. تسهرين، لكن ليس إلى جانب امرأة بهذه الحال. كانوا لا ينامون إلا بعد أن أطمئن عليهم وأقبلهم. لم أجد له أثر. إذا من هنا. لم أكن أتوقع أن قضيتي تقحمك وتضعك أنت ومطعمك في خط النار. لست في خط النار. نحن الناس العاديين أصبحنا بين خطي النار. ماذا؟ لم نجد له أثرا. وأنا كذلك. لنعود إلى المطعم ونبلغ العميد منصور. طيب. عادل، أريد أن أنام. عادل. أمي أرجوك، قلت لك أني أريد أن أنام ولن أتحدث لأي أحد. ما بك؟ ماذا حدث لك؟ لماذا لونك مخطوف هكذا؟ نجم الدين؟ ماذا؟ عادل، ألم أقل لك إنه سيرجع؟ رجع، لكنه في حالة أسوأ من التي خرج به. سأعرف منه. اتركه الآن أرجوك، سنعرف في الصباح. المهم أنه هنا. هذا إهمال. تسيب. كيف تركتموه يا هو؟ كيف؟ سيدي، المفاجآت لم تترك لنا وقتا. مفاجأة؟ المطعم مهدد من قبلهم ومراقب من قبلنا، وتقول لي مفاجأة؟ اسمع أنت وهو، لا أريد أن أسمع كلمة مفاجأة من الآن فصاعدا، مفهوم؟ كل هروب كهذا يطمس جانبا من الحقيقة. اخرجا من أمامي، اخرجا. سنهاجر يا رحاب، علينا أن نهاجر، لا بد من ذلك. غدا أضع لافتة على باب المطعم أعلن عنه للبيع، حتى لو لم يباع، حتى لو تحطم أو كسر، سنهاجر. ونترك بلادنا؟ ومن نحن فيها؟ من نحن؟ لا نعادي أو نحارب أي من هؤلاء
الذين يتصارعون على ما لا أدريه. نحن في وسطهم، ولأننا كذلك أصبحنا ضحاياهم. لا، لن نبقى. أين نذهب؟ إلى أي مكان. الأرض واسعة والعالم واسع. سنكون غرباء في أي مكان. أجل غرباء، ولكن أحياء يعيشون بقية عمرهم. لا أدري ماذا أقول لك بعد الأخطار التي واجهتها الليلة. وأنت وهبة، جميعنا سنفكر بالأمر. نم الآن وسنفكر بالأمر. فكرت بأنني لست بطلا، ولا أريد أن أكون بطلا. أنا إنسان عادي. ماما، لماذا أبي يصرخ؟ حبيبتي، لا شيء حبيبتي، لا شيء. تعالي لأحكي لك حكاية. ماذا عن حادث المطعم؟ لم نتوصل لشيء بخصوص الفاعل ولا هويته. السيدة التي كانت وأولادها ضحية تفجير سيارة رشيد، سمعت أنها خرجت من المشفى وحالتها جيدة. علمنا بخروجها لكن لم نعرف عن حالتها. أريد عنوان بيتها، سأذهب إليها. حاضر. ألن تذهب إلى الجامعة؟ بعد أيام. لماذا؟ لابد أنهم علموا بما حدث لي، ولا أعرف كيف سأقابلهم. تتكلم كما لو أنك مذنب فعلا. بحاجة لفترة لأعيد لنفسي توازنها. ما مر بي لم يكن سهلا. لا أقصد اليومين في السجن، ولكن ما قبلهما وما قد يكون بعدهما. ماذا تقصد؟ أحتاج لأن تصفو نفسي. اتركيني قليلا. أريدك أن تجهز كاميرا فيديو لتصور الشابين وهما يدليان ببيان أعده قبل القيام بالعملية، وبعد إتمامها ونجاحها يرسل الشريط ليعرض على قناة تلفزيونية أو أكثر وعلى شبكة الإنترنت. نريده أن يحدث بلبلة لأجهزة الأمن، وفي الوقت نفسه يكون ذا تأثير على الناس الذين نستهدفهم. أريد أن أرى الشريط قبل أن يرسل ليعرض. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تفضل. أخبرتني ندى بأنك لن تذهب إلى الجامعة. أجل، لفترة بسيطة. إذن لماذا لا تذهب معي إلى المكتب فتطلع على كل شيء وترى ماذا أعددت لك؟ أبي، هذا الموضوع حسمته بيني وبين نفسي. بينك وبين نفسك؟ وأين أنا؟ أنا الذي جاهدت وتعبت لأؤمن لك حياتك ومستقبلك، وفي هذا المستوى الذي يحسدك عليه الجميع. أبي، لا أنكر هذا، وأشكرك وأقدر لك كل ما فعلته من أجلنا، ولكن أرجوك دعني أشق طريقي بنفسي إلى هذا المستقبل. هذا العمل الذي تعرضه علي. أنا لا أعرض عليك عملا، أعرض عليك مؤسسة كبيرة وشركات وثروة. إن كنت تقول إنك تعبت وجاهدت وعملت حتى وصلت إلى هذا، فلماذا تحرمني من كل هذا؟ لتبدأ من نقطة الصفر؟ أبي، لا أريد أن أسمع المزيد. سأتركك لنفسك لتفكر، ولن أسمح لك أن تدمر ما بنيته لك أو تدمر نفسك. أظل أبوك ومصلحتك تهمني ربما أكثر مما تهمك. بنيته لي أنا أم لك؟
زيد، أريد أخبارا جديدة عن المطعم. ها؟ حاضر سيدي. آسف، الأمر ليس بيدي، مجبر عليه. بهذه الأعمال سيغلقون البلد كلها. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. ما هذه؟ كاميرا. أعرف أنها كاميرا، أقصد لماذا؟ سنصور لهما شريطا وهما يدليان ببيان قبل الذهاب إلى تنفيذ العملية. لا أرى ضرورة لهذا الأمر. إنها الأوامر، فللتصوير أثر كبير. أرجو أن توافق المحطات الفضائية على عرض هذه المشاهد، فقد صاروا يمنعونها. يمنعون المشاهد التي تحوي فقط قتلا أو ذبحا أو قطع رؤوس. يشفقون على مشاعر الناس وأحاسيسهم، ولا يشفقون عليهم من الظلم والعذاب والانكسار والذل. عبد الحق، خذ هذه الكاميرا، فأنا لا أجيد التصوير. لا، لا أريد. ماذا بك؟ لا أريد أن أقتل ولا أريد أن أقتل. أنت لن تقتل، إنها الشهادة وثوابها. ولا تقتلهم، بل تنزل بهم عقاب الله جزاء ذلالهم وبما أثموا. لا، ليس أنا من يحاسب ويعاقب، سأصعد إليهم ليخرجوني من هنا. لا تفعل، دعنا نتحدث بالأمر أولا. هيا بنا، هيا. لا تصورنا يا عبد الحق، فقد يقع هذا الشريط بين أيديهم. وكنت أصوركم، كنت أتفحصها فقط، فلست بهذه الغفلة يا جعفر. هل أفزعك شكلي؟ من أنت؟ هل لي أن أدخل؟ أنا العميد منصور الجمال. أرجو أن تقبلي تعازينا. أرجو أن لا تفتح هذا الجرح. أهنئك بالسلامة. هذا جرح أكثر ألماً. ألا يوجد هنا أحد يساعدك؟ غير الله، لا أحد. نستطيع أن نؤمن لك أحداً يعتني بك. من لا يستطيع أن يحمينا قبل وقوع الحادث. لا نريد أن يشفق علينا بعد وقوعه. أعرف ما الذي تحسين به يا رحاب، وأحس به، وربما بأكثر منه. عندما أغلقت المطعم ووضعت اللافتة عليه، أحسست لا أدري ماذا أقول. أحد العاملين في المطعم بكى. إن هو بكى، فما الذي أحس به أنا؟ قرار الهجرة هذا أقصى ما واجهنا في حياتنا.
اعتمدي هذه. انتهينا؟ تقريبا. لم تكتمل الصورة في ذهني بعد. أستطيع أن أعمل معك على مدار 24 ساعة. هذا البرنامج برنامجي أيضا، ليس برنامجك وحدك. أنت تشبهين بعضك يا وداد. لم أفهم. لك قلب كوجهك، طيب وجميل. سأذهب إلى بيت أهلي. ثم إلى بيت هند. تعالي. التحقيق في الحادث الإجرامي الذي تعرضت له ما زال مستمرا، ولكنني أتيت إلى هنا لأمر آخر. وما يهم أجهزة الأمن من أمري غير هذا؟ سيدة هند، لدينا معلومات بأن زوجك قد اختفى من البلد فجأة. ربما هذا الشيء الوحيد الجيد الذي قدمه لي. هل كان بينكما خلافات؟ نعم، كان بيننا خلافات قبل أن يهجرني. ربما الشيء الوحيد الذي كان بيننا. وهل تعتقدين أنه هجرك بسبب ذلك؟ هو الذي هجر، فاسأله هو. سيدة هند، زوجك اسمه وهيب حسن عباس، أليس كذلك؟ بعد كل هذه الأسئلة تخشى أن تكون مخطئا. نعم، هذا هو اسم زوجي، ولكن لماذا تنبش هذا الموضوع؟ هل تذكرين متى غادر البلاد؟ متى رأيته آخر مرة أقصد؟ نعم أذكر. هذا التاريخ أهم من تاريخ زواجنا، وعلمت أنه لم يهجرني بل غادر البلد. كان ذلك في نعرف التاريخ، ولكن الآن أريدك أن ترجعي بذاكرتك إلى الوراء وتربطيه بحادث ما. أي حادث؟ تفجير السوق التجاري. وما علاقة وهيب بهذا الانفجار؟ سيدة هند، أنا آسف أن أخبرك بأن زوجك، أو لنقل هذا الشخص، كان المسؤول الأول عن هذه العملية الإجرامية، لكنه أفلت، وما توصلنا إلى هذه الحقيقة إلا منذ زمن قليل. وهيب؟ ماذا تقول؟ كان وما يزال مرتبطا بإحدى الجماعات التكفيرية، لكنه الآن خارج البلاد وبعيدا عن العدالة، وربما كان مرتبطا بإحدى الجماعات التي ما تزال عاملة هنا، لكننا سنصل إليه. ولكن هذه الجماعات لا تثق بالنساء، حتى أنه لم يحاول أن يفرض علي الحجاب. لا أصدق، هذا غير معقول. لا أصدق أنني عشت في خدعة كبيرة، ولكن لماذا تخبرني بكل هذا؟ ألا يكفيني ما مر بي؟ اعذرينا سيدة هند، لكننا نخشى أو نتوقع أن يجد وسيلة للاتصال بك إن عاد متسللا متخفيا أو من مكان وجوده في الخارج. يتصل بي؟ وماذا يريد من هذا الحطام الذي تراه أمامك؟ مجرد احتمال، لكن إن حدث هذا يهمنا أن نعرف. هل تريدني أن أكون مخبرا لكم؟ سيدة هند، إن صحت توقعاتنا يكون زوجك أبو أولادك هو المسؤول بشكل مباشر أو غير مباشر عن قتل أولاده. أرجوك، لم أعد أحتمل. آسف لإزعاجك. انتظر، إن كان ما قلته صحيحا، ما الذي يجعلك تعتقد بأنه سيتصل بي مرة ثانية؟ قد لا يتصل بك بشكل مباشر وقد لا يرجع، لكن قد يبعث إليك. لماذا؟ مجرد توقع، لسنا متأكدين. آسف مرة أخرى. حسبتكما نائمين. هو نائم. ماذا تريد؟ لابد أن أخبركم. بماذا؟ إنه خائف.
يريد أن يتراجع. لقد حاورت معه. لا أدري ما الذي أصابه. في الحقيقة هو لا يصلح لهذا. نحن نقرر هذا. في البداية حسدته على حماسه واندفاعه وقوة عزيمته، لكنه هنا انهار تماما. ابقى معه لنتدبر أمره. هل ستتركونه يذهب؟ يذهب، وماذا يكون من أمرنا؟ ابقى معه لنتدبر الأمر. نعم. هند، لماذا لا تتكلمين؟ ماذا حدث؟ ساعديني، أريد أن أنام. حسنا. لا أريد أن أستيقظ. من الصعب الآن إعداد شخص آخر لهذه العملية، ولا يمكننا الاعتماد على هذا الشاب، فبعد تراجعه وضعنا في مأزق. شاب مذعور مثله لا يفسد علينا الأمر ولا يضعنا في مأزق. والحل؟ الحل عند بدر الدين. عندي؟ كيف؟ سنقتصر على سيارة مفخخة واحدة ونغير وجهة الارتطام بالمجمع. لن نحصل على الهدف المرجو من التفجير إذن. هنا يأتي دور بدر الدين. نضاعف كمية وحجم المتفجر. وماذا بشأن الشاب الذي هنا؟ هل سنطلقه؟ نحتفظ به إلى ما بعد العملية ثم ننظر في أمره. هند، ما زلت مستيقظة؟ لا عليك يا وداد، فأنا كتب علي القلق والأرق والألم. أرجوك صارحيني، ماذا حدث معك اليوم؟ وداد، لماذا لا تتركي هذا المنزل وترجعي إلى بيت أهلك؟ هذا المنزل ليس آمنا لأي شخص فيه. هل هناك من يهددك؟ يهددني؟ ماذا بقي مني ليهددوه؟ لن أتركك. اسمعوا هذا الخبر. تقرر الإفراج عن عدد من المجاهدين العرب الأفغان في معتقل غوانتنامو وإعادتهم إلى بلدانهم. أرجو أن يكون أسد الدين القندهاري بينهم. تقصد فرج الطحان؟ فرج الطحان. كدنا ننسى أسماءنا الأصلية هناك ونتعلق بألقابنا. أجل يا مأمون، هو. أذكر حين علمت باعتقاله كأنما أنا الذي اعتقل.
كان حزني وغضبي أكثر ليس لأن الأمريكان قاتلهم الله هم الذين اعتقلوه، بل لأن بعض الأفغان من فلول الفصائل والأحزاب والذين لجأ إليهم هم الذين سلموه، بل باعوه. إيه، كيف انقسم الأفغان بعد نزول الأمريكان واحتلالهم لأفغانستان بين من حمانا وبين من تنكرنا. كان امتحانا قاسيا. لا أدري لماذا خطر في بالي دون غيره. صبرهم يا الله على ما يقاسونه وفرج عنهم هذا الكرب. صبرهم يا الله على ما يقاسونه وفرج عنهم هذا الكرب. نذكره دون غيره لأنه وإن كان بين الذين سيفرج عنهم فمصيره إلى هنا. سيكون ذخرا لنا. أتعتقدون أن المعتقلين في ذلك الجحيم الأمريكي الملعون سيكونون كعهدكم بهم؟ الله يعلم ماذا حل بهم الآن، هذا إن خرجوا من هناك أحياء. ثم لما تفرحون لفرج الطحان أو لغيره؟ إن أطلقوهم سيسلمونهم إلى السلطات في بلدانهم. تنسوا أمرهم. وضعه لا يريح. أظن أن الأمر بحاجة لتدخلك يا جعفر. اللهم أعنا على بلوانا وسدد خطانا يا رب. لا جدوى معهم. لقد حاولت. ألن ترجع إلى رشدك؟ أنت لست في حبس، بل نحن في تهيؤ. نهيأ لنكون قتيلين، بل بطلين شهيدين بإذن الله بقتل الآخرين. ستصور وأنت تقرأ هذا البيان. لن أشارك بهذا العمل. انسحابك الآن يفسد علينا الأمر. أبقى عندكم لما بعد العملية ولا أشارك بها. بعد العملية يصبح خطرك أكبر إن أطلقناك. إن كنت لا تفكر فينا ففكر بنفسك. أثناء ذلك اقرأ هذا البيان لتستوعب ما فيه. هند، يجب أن تنامي الآن. لم تنامي طوال الليل. سأوقظك عندما أعود من العمل. لن أقدر أن أنام. أشعر بضيق في صدري. ساعديني بجلوسي على الكرسي، على الأقل أتجول في المنزل. سأتصل بالأستاذ رشيد وأعتذر عن العمل. لا، أنا بخير، ولكن ساعديني بجلوسي على الكرسي ثم اذهبي. هيا. لن أساعدك. هيا يا هند، تستطيعين لوحدك. هيا.
أرأيتي؟ شكرا لك يا وداد. أصبحت ملتصقا بالإنترنت. نافذة على ما يجري في هذا العالم. الأخبار تتلاحق، نلهث وراءها ولا نستطيع أن نلحق بها. من هنا نستطيع أن نرى هذا العالم المضطرب. يستقر يوما بإذن الله على ما أراد الله له. أعتقد أنه يتراجع. لقد تراجع فعلا. أقصد أنه يتراجع عن عناده وسيقود السيارة الثانية، فهو خائف قليلا. لا نريد أن يقوم بأي عمل تحت وطأة الخوف، بل أن يؤمن به. هو ما توقعت. ماذا؟ معظمهم من الأجانب الذين آمنوا وجاهدوا في أفغانستان، إلا أن اسم فرج الطحان ورد بينهم. لا أنكر أني اشتقت إليه، وخاصة بعد هذه التجربة التي مر بها. لن تقدر أن تراه لا أنت ولا حتى أهله. تتسلمه سلطات أمن من سلطات أمن. الآن تذكرناه. حتى أننا طوال هذه الأعوام لم نحاول أن نزور أهله أو نرى أحدا منهم. ما كنا لنقدر. نعم، لم نقدر. أرجو أن يخرج حيا من جحيم غوانتنامو، وأن يعيد الله ما تبقى هناك إلى ديارهم سالمين. ما بك؟ جارنا سمع بالأخبار أن الأمريكان سيطلقون سراح معتقلين من غوانتنامو، وجارنا سمع اسم أبي. هل أنت متأكد أنه سمع اسم أبيك؟ نعم. متى؟ عمتي، عمتي، قومي لأخبرك بأسعد خبر تسمعينه. فرج، فرج حبيبتي، فرج. أريد أن أتحدث معك بعد أن تحدثت أنا معه. ماذا وجدت منه؟ فقد ضغت ذرعا به. عسى الله أن يكون قد هداه وأزال ما في نفسه من رهبة. عمتي، استهدي بالله واشكري الله، أخيرا استجابوا. سيرجع فرج إلى داره وأهله وترينه أمامك. أنا راضية بحكم الله وقضائه. يكفي أن أسمع صوته وأن ألمسه وأن أشمه وأن أحس أنه معك ومع ابنه. هذا إذا أمهلني الموت إلى أن يرجع. هل أنت متأكد؟ قلت لك جارنا سمع اسمه بالأخبار. من يأسنا صرنا نتعلق بحبال الهواء. تعال. مع السلامة. عرض لشراء المطعم. هل هو مناسب؟ أقبلت به؟ كل العروض التي تلقيتها غريبة، فهي لا تصل إلى ثلث القيمة الحقيقية للمطعم. ولكن لا ألومه، فالوضع الاقتصادي بشكل عام تدهور،
بسبب الأوضاع التي نمر بها. أوضاع الناس سيئة، خاصة بالنسبة للمطاعم والأماكن العامة، فما بالك بمطعم حدث فيه حادث أخاف حتى زبائنه. عليك بالصبر إذن حتى يتغير الحال. وهل يتغير؟ لا شيء يدوم. لماذا لا تفتح المطعم وتواصل العمل فيه إلى أن يأتي عرض ما يناسبك؟ لا أدري، ولكن أخاف أن يتعرض لمرة ثانية لما هو أسوأ مما حدث. لا أعرف كثيرا عن هذه الأمور، ولكني أعتقد أن هذه الجماعة لن تكرر فعلتها في نفس المكان، وفي هذه الحالة سيبقى المكان آمنا لبعض الوقت. سأفكر بهذا، ولكن فكرة الهجرة ستظل تلح علي. أرجو أن تستقر الأمور وتزول من رأسك هذه الفكرة. قد بينت لك الطريق الأسهل بالاستشهاد لبلوغ الجنة، وبينت لك الطريق الوعر للسلوك في غياهب الدنيا الفاسدة، والتي تبلغ بسالكها إلى عذاب النار وبئس المصير. فاختر وتذكر قوله سبحانه وتعالى: وهديناه النجدين فإما شاكرا وإما كفورا. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. لقد سمعت، وأرجو أن تكون قد وعيت واستمعت. ليس خوفا على نفسي، لا، فعندما هاجرت أهلي وهاجرت بلدي كنت مهاجرا إلى الله لمحاربة الكفر أينما يكون. لكن ما دار في فكري أن أقتل يوما أبرياء، ما يدرينا ونحن لا نعرف سكان ذلك المجمع السكني أن ليس بينهم صالحين أنقياء، أن ليس بينهم أطفال، ما يدرينا. إن وجدوا فتكون منيتهم قد حلت، ولا يستقدمون ساعة ولا يستأخرون. إنها الحرب، ولا بد من وجود ضحايا، فإن كانوا من هؤلاء الذين ذكرت فيعدون شهداء بإذن الله، ومثواهم مثلي ومثلك الجنة. أما غيرهم ما بك؟ ما زلت بحاجة لأن أفكر. لقد أكرمت باسم ولي الدين، فكن جديرا بهذا الاسم. وردت إشارة من وزارة الداخلية تقول إن المطلوب فرج عبد الحميد الطحان المعتقل في غوانتنامو تم إطلاقه وسيسلم إلى السلطات. أريد منكما أن تتواجدا في المطار وتستلماه حسب الأصول. احرصا على ألا يكلم أحدا أو يقابل أحد، على أن تأخذا بالاعتبار حالته الصحية السيئة. اصطحبا معكما إلى المطار من يعتني بصحته إلى أن نودعه المكان المقرر لاستكمال التحقيق معه. هيا. متى يا زهرة؟ متى؟ وضعت جمرة في قلبي تحرقني ولا تريدين أن تطفئيها وتطمئنينني. يا عمتي، أنا نفسي لا أعرف متى. كل ما هنالك أنه خبر وسمعناه، حتى أنني لست متأكدة منه. لا تقولي هذا. طيب يا عمتي، لكني لا أعرف متى. أريد أن أذهب معك إلى المطار وأكون أول من يراها. يا عمتي، صحتك لا تساعدك على الذهاب. إن كان فرج سيرجع فإن همتي وصحتي ستصيران أحسن من الصبايا والشباب، وآتي به إلى البيت. لماذا سكتِ؟ يا عمتي، عندما يرجع فرج فإن الحكومة هي التي تستقبله، وقد لا نقدر أن... الحكومة؟ ولماذا الحكومة؟ أنا أمه وليست الحكومة. رجع لأمه وزوجته وابنه. طيب يا عمتي، طيب، نصبر وننتظر، وإن شاء الله خير. زهرة!
صباح الخير. صباح الخير. سأذهب إلى الجامعة، سأواصل دراستي فقد انقطعت عنها كثيرا. خير. ماذا قررت؟ بماذا؟ في الموضوع الذي تحدثنا فيه. رهن بالمستقبل حتى أنهي دراستي، ولكني ما زلت مصمما على رأيي إن لم تغيره الأيام. أرجو ذلك. اتصلت بالمركز الأمني، لم يظهر أي جديد في الجريمة التي اتهمت بها. أرجو أن لا يكون مصير هذا الحادث كمصير الحوادث الأخرى. سأظل أشعر بيني وبين نفسي بأنني متهم حتى يظهر القاتل أو القتلة الحقيقيون. عن إذنك، فقد تأخرت. مع السلامة. عادل نجم الدين منذ فترة لم أره ولم يأتي إلى الجامعة. ماذا تريد منه؟ أمر بيني وبينه. إذن فابحث عنه. أريدك أن تنتدب من تثق به لحمل هذه المؤن وبعض المال وتوزيعه على أهل هذه البيوت المذكورة هنا. بينهم المرأة التي... أجل. وأريد ممن يذهب إلى بيتها بالمال والمؤن أن يرصد البيت ومن فيه غيرها. سأذهب أنا بنفسي. كن حذرا. لكن ما سبب اهتمام الأمير بأمرها؟ أعني أخشى أن الاتصال بها قد يكشف ما ظل خافيا وغامضا حتى الآن. افعل ثم اسأل إن أردت الجواب. سأحضر المال.